كل مزارات المعصومين عليهم الصلاة والسلام، لأنه الملائكة تنزل وتروح وبركات أكو يستحب. بلي في كربلاء المقدسة في النجف الأشرف أكو رواية أنه سؤال ماكو، يعني الميت من يدفنوه سؤال ما يجون يسألوه من ربك من نبيك. إذا مو زين إنسان مو زين خو يودوه، أما إذا إنسان زين بدون أن يسألوه يدخل الجنة. وفي كربلاء المقدسة ضغطة القبر ماكو، لأن ضغطة القبر الكل أكو. في حديث شريف أنه في كربلاء المقدسة سؤال أكو، أما ضغطة القبر ماكو. في النجف الأشرف ضغطة القبر أكو، يعني ماكو دليل على أنه ماكو، أما بالنسبة للسؤال أكو دليل.